هوبا، انت بتعمل ايه في الميه؟ ايه ده؟ مين دي؟ عروسة البحر، انقذها. شاطر يا ولد. ايه ده؟ اتخطفت، الحق. هوبا، اجري بسرعة، ده هيذبحها يا مفتري. اديله. انقذ الموزة، جامد. ايه ده؟ إيه اللي جاب النونو ده هنا؟ اوه، واخد الواد ورايح على فين؟ بيحميه، يا رب ما ياكلهوش. والله خايف. وداه المدرسة. دي طلعت بنت يا ولد. بس كده وبقوا صحاب وكبرت ما شاء الله. جامد يا عم، يا عم ماشي. يا عم انا مبسوط والله.